عسلامتكم، مرحبا بكم. رجعنا اليوم بحويجة مدلة كما العادة والعويد. حويجة التوانسة الكل يعملوها، وخاصة في رأس العام. رسيتها سهلة، والحقيقة كما تنجم تعملها بمواد بسيطة، كما تنجم تكلفها على روحك. باش نعملوا خبزة لهوة اللي أنا نتخيل ثم 70% من التوانسة يعملوها في ليلة رأس العام. فيلا نحضروا مع بعضنا خبزة الهواء. كما تشوفوا أنا خبزة الهواء خذيت لها كعبتين أصفر متاع بيض، عندي سكر فاني، وخذيت 3 مغارف كبار سكر أبيض. حطيت زيادة فاني ليكيد باش نحي أكل الريحة متاع العظم، وباش نركضها مليح مليح. انتر طون حطيت كما شفتوا الحليب قاعد يسخن، انا كيلت 500 ملي حليب. ولهنا باش نضيف 2 مغارف كبار متاع نشا. انا المغرفة متاعي لهنا تهز ما يعادل 30 الى 25 جرام، فانا حطيت 2 مغارف يكونوا كبار شوية، ما يعادل يعني 60 إلى 70 جرام نشا. باش نخلط تويكا كل شيء مع بعضه كما تشوفوا لهنا. حتكش لي يغلي معنا الحليب، سوفي الحليب متاعنا غلي باش نصبوا تويكا بشوية بشوية على كالخليط هذاك، ونبداو نحركه وما نخليوهاش بالطبيعة. لازمنا أول ما نصبوا نبداو نحركه. سوفي حطينا الحليب متاعنا الكل وخلطناه باش نرجعوا تويكا الخليط الكل في نفس الإناء هذاك، أو باش نحطوها على النار. الكريم هذه باتيسير سهلة، إذا تحبوها كريم باتيسير تنجموا تكتفيوا إنكم تطيبوها وتخدموا بها من بعد، لكن أنا باش نخليها تكون كريم موسليم، معناها باش نزيدها الزبدة من بعد. كما قلت لكم انا لهنا جوست تويكا باش نطيبها وباش نخليها تبرد مليح مليح، باش نفرغها كما تشوفوا لهنا في صحيفة هكايا عندي، وباش نغطيها. لازم تكون هكا البابي يلمس الكريم نتاعنا، وباش نحطها تبرد في عقلها. انتر طون باش نحضر عندي شوكولا، باش نحضر شوية جناش وشوية هكايا شوكولاتة بالكريب دونتيل اللي ديجا عملناها قبل في الفيديو السابق، تلقاو كيفية تحضيرها. فأنا مازال عندي منها شوية كما تشوفوا لهنا في الطبيق، جوست زدت سخنته باش القرميشة تكون موجودة، لخاطر هكا حسيتها طرات شوية وانا مخبيتها. جوست انا ذوبت لهنا الشوكولا وزدتها الكريب هذيكا. وبالنسبه للطبليه الثانيه انا استعملت 2 طبليات نتاع شوكولاته. الطبليه الثانيه جوست ضفت لها، سامحوني، شويه من الكريم ليكيد وخلطها وخليتها باش تبرد. لهنا رجعنا للكريم متاعنا باش نضيف لها لهنا 70 جرام زبدة تكون بحرارة الغرفة، وباش نخدمها مليح مليح بالخلاط الكهربائي، وباش نضيف لها لهنا شوية بفريوة رحيتها أنا شوية، وخلطها مع الكريم متاعنا، وهكا نتحصلوا على كريم مسلم بنينة على الآخر، خاصة كي تبدأ بنكهة النوازات. لأنا باش ناخدوا البسكوي متاعنا. في تونس في العادة نستعملوا بسكوي سيدة بنين ياسر، لكن لهنا أنا عندي البسكوي هذا بريسك كيما القوم تاعو كيما بسكوي سيدة. باش نحطوا طبقات كيما هكا كيما تشوفوا فيه. جوست أنا حطيت معناها البسكوي في قهوة، تنجموا معناها تحطوه في الحليب، أنا فضلت القهوة على الحليب. وباش نبداو تويكا نحط الكوش الاولانيه، حطيت الكريم موسلين
وباش نحط تويكا الكوش متاع البسكوي فوقها كوش متاع شوكولا، وهكيكا نعمل كوش موسلين كوش شوكولا للي نكمل 4 طبقات باش هكا العلو متاعها يكون معقول. نجيو تويكا للكوش الاخرانيه، حطيت الشوكولا متاعي وحليتها مليح مليح على كبر البلاتو اللي عنا، وهذا هو الجاتو بالحق جاي بنين برشا وخفيف. انتم انتبهوا بربي، نوصيكم على السكر. خبزة الهوي راو تجي مسكرة ياسر، نعرفوا البسكوي فيه سكر مع الكريمة مع الشوكولا حسيلو. انتم انتبهوا كما شفتوني الكريم متاعي حضرتها ب3 مغارف سكر كهو، مع نوعية البسكوي اللي عندي راهي ناقصة سكر، فانتم انتبهوا شنو الكميات اللي تحطوها. وهذا هو الجاتو متاعنا بالحق بنين ياسر، ويستحق منكم انكم تجربوه. وبالنسبة للزينة ما تلومونيش، مانيش بروفيسيونيل يعني في الزينة، الفايدة في المطعم. وهذا هو الجاتو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، وان شاء الله نلقى منكم الدعم والتعليقات على الفيديوهات متاعي. شوفكم في فيديو جديد.